لو عاوز تعرف إيه هي باقي الأسئلة الشائعة حوالين عملية تكميم المعدة، تابعني في الفيديو ده. لو أنا مريض سكر هخس ولا لأ؟ هتخس إن شاء الله، لكن مقاومة الأنسولين مش هتخليني أوصل للوزن المثالي. هل السكر هيختفي بعد العملية؟ بنسبة 50 ل 70% مع تكميم المعدة، وبنسبة 80 ل 90% مع تحويل المسار وعملية الساسي، لأن الوصلة المعمولة ما بين المعدة والأمعاء بتفرز هرمونات بتحفز البنكرياس وبتنشطه. هل المعدة بتتمدد تاني؟ آه طبعا، وبكل سهولة مع المشروبات الغازية، ولو جمعنا بين الشرب والأكل في وقت واحد. هل ينفع أدخن بعد عملية تكميم المعدة؟ الأفضل إن أنت تبطل التدخين تماما، لكن لو الأمر حتمي أوقف التدخين لمدة أسبوعين بعد العملية، عشان التدخين بيقلل سيولة الدم وبيعمل جلطات لا قدر الله. أعمل إيه لو كمية الأكل بتاعتي قليلة؟ أقسم الوجبة على فترات. هل إحساس الجوع بيزيد؟ ده بيعتمد على قوة جدار المعدة، وده بيختلف من شخص للتاني. في فرق بين شهوة الأكل ودي مش بتروح، لكن إحساس الجوع بيقل. أنا باكل كل نص ساعة، ده اسمه إحساس الجوع الكاذب. الطبيعي إننا بناكل كل 4 ساعات. جرب كده وأنت بتاكل، وروح اتكلم في التليفون وارجع تاني كمل أكل، هتلاقي نفسك شبعت. شعري بيقع بعد العملية، عندي حرارة في صدري وصعوبة في النفس. ده كله بيحصل لو ما أكلناش بروتين كويس. هل النظر بيضعف بعد العملية؟ ممكن يضعف لو ما أكلناش بروتين كويس. البروتين موجود في كل حتة في الجسم، في الشعر وفي الصدر وعضلات العين. لو أكلنا بروتين كويس، شعرنا هيتحسن ونفسنا هيبقى كويس ونظرنا هيبقى تمام. البريود أو الدورة متلخبطة معايا، ده طبيعي في أول 6 شهور بعد العملية، لكن لو الموضوع استمر نستشير دكتور النساء. إيه هو التكميم المعدل؟ زي عملية التكميم العادي، ولكن بنحط حلقة سيليكون حوالين المعدة، وبتبدأ تشتغل بعد سنة من العملية. والحلقة دي بتضغط على عصب معين في المعدة، فبتبعت إشارات بالشبع لو أكلنا أكتر من الكمية المطلوبة، عشان أضمن إن معدتي ما تكبرش تاني. مين اللي يعمل عملية التكميم المعدل؟ المرضى النفسيين اللي بياخدوا علاج للاكتئاب. لو أنا عدت عملية تكميم المعدة عشان أقدر أحافظ على عمليتي. لو عاوز تعرف إيه هو السبب في تفاوت الأسعار بتاعت عملية تكميم المعدة، تابعني في الفيديو اللي جاي. استنوني.